الآباء إلى الأمهات إلى الاختصاصيين إلى المعلمين إلى جميع العاملين في مجال التربية الخاصة. اللغة، ما المقصود باضطرابات اللغة؟ بل ما المقصود بين اضطرابات التواصل واضطرابات اللغة واضطرابات النطق والكلام واضطرابات التأتأة واضطرابات التواصل الاجتماعي واضطرابات التواصل غير المحددة؟ بل ما الفرق بين العجز والصعوبة؟ كل هذه المعلومات سنعرفها. يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات سكيلز محمد نصر. بنشكر للناس اللي دعمونا وعملوا سبسكرايب ولايك للقناة، وأتمنى من حضراتكم الآن تعملوا لنا سبسكرايب ولايك وشير للقناة. تحدثنا في الحلقات الماضية عن اللغة واتكلمنا عن تعريفات اللغة، ودي موجودة في الحلقات اللي قبل كده. اللي يحب يتفضل ممكن هو يشوف الحلقات الماضية. ولكن وصلني سؤالين مهمين جدا. أول سؤال: كيف أعرف إن ابني عنده اضطرابات في اللغة أو مشاكل في اللغة؟ ثانيا، إحنا دخلنا دلوقتي في مصطلحات، في معروف اضطرابات اللغة، اضطرابات النطق والكلام، اضطرابات التواصل، اضطرابات التأتأة، اضطرابات التواصل حتى دلوقتي الاجتماعي، اضطرابات التواصل غير المحددة. عاوزين نعرف إيه هي الفرق أو إيه هي الحاجات والمصطلحات دي كلها. اليوم بإذن الله هتكون حلقة مهمة جدا، لأن احنا هنحط فيها التعريفات وهنحط فيها بإذن الله بعد الحلقة دي هيكون كل واحد وضح أمامه الصورة ثابتة بإذن الله. احنا بنقول أول شيء في عندنا مظلة كبيرة جدا اللي هي اسمها مظلة اضطرابات التواصل أو الكوميونيكيشن ديز اوردر. وعشان أسهل لكم الموضوع أكتر عملت لكم المخطط اللي هنشوفه دلوقتي وهيظهر على الشاشة. بنقول إن في زي ما قلنا اضطرابات التواصل او الكوميونيكيشن ديز اوردر، دي المظله هتنزل تحت منها في اضطرابات اللغه اللي هي اللانجوج ديز اوردر، ودي اللي هو موضوع اهتمامنا وموضوع اهتمام التربيه الخاصه، واللي هو ده ممكن اولياء الامور والمعلمين يقدروا يشتغلوا عليه بمساعده معلمين اضطرابات التواصل. لكن في تاني حاجات تانية، احنا قلنا في اضطرابات التواصل هينزل تحت منها اضطرابات اللغة، في حاجة كمان اسمها اضطرابات الكلام، في بعد ذلك اضطرابات التأتأة، في بعد ذلك اضطرابات التواصل الاجتماعي، وفي اضطرابات التواصل غير المحدد. ده هو المخطط اللي احنا شايفينه، هو ده اللي احنا هيبتدي يتضح من امامنا الصورة. يبقى احنا لما بنيجي بنتكلم هنتكلم عن اضطرابات اللغة، ده الجزء اللي يخصنا. هنتعرف الآن على اضطرابات اللغة. احنا اتكلمنا قبل ذلك عن اللغة، اليوم هنتحدث عن اضطرابات اللغة أو اللانجوج ديز اوردر. بنقول ما هو تعريف اضطرابات اللغة؟ بنقول هو عبارة عن صعوبات ثابتة في اكتساب أو استخدام اللغة عبر الطرق المعروفة اللي هي سواء كانت لغة لفظية أو لغة مكتوبة أو حتى لغة إشارة أو أي لغة، نتيجة لعجز في الاستيعاب وإنتاج اللغة اللي هي اللفظية وإنتاج اللغة. طيب بيظهر في مظاهرها في إيه؟ مظاهر هذه خلي بالكم لما نيجي نتكلم في التعريف الأول عشان أشرحه لكم، إن هو التعريف هنا بنقول صعوبات ثابتة، يعني مش حاجة طارئة، يعني دي حاجات موجودة وثابتة وبصفة مستمرة. يبقى هنا ده أول حاجة في اضطرابات اللغة لازم نعرف إن هي تكون ثابتة، ما تجيش مثلا لفترة معينة وتنتهي نقول ده كان عنده صعوبة في اللغة، لا، لازم صعوبات ثابتة في عبارة عن إن هي اكتساب، سواء هو بيقدر زي ما قلنا في منطقة فيرنيك اللي هي عبارة عن الفهم، أو إنتاج اللي هي منطقة بروكا. وأنا عشان أوضح لكم الصورة أكتر، إحنا بنقول إن الجزء اللي في الدماغ ده خاص باللغة، الجزء اللي هنا خاص بالكلام، الجزء اللي هنا خاص بالأصوات. يبقى أي مشاكل هنا تبقى دي خاصة باللغة، أي مشاكل هنا خاصة بالكلام، أي مشاكل هنا خاصة بالصوت. ده كده يبقى أنا ابتديت أعرف دلوقتي في مشاكل اللغة. فإحنا عندنا مشاكل اللغة هتكون في الاستيعاب أو الإنتاج عن طريق مراكز اللغة في الدماغ. بنقول علشان خاطر الطفل يكون عنده اضطرابات لغة، وانا كأب اعرف ان او ام اعرف ان ابني عنده مشاكل في اللغة، قلنا لازم يتوافر 3 شروط. اول شرط يكون عنده قلة في المفردات، يعني في قلة في المفرد
مع الحصيله المفردات عنده بتكون اقل من العمر المتوقع او العمر اللغوي المتوقع، لان انا عملت لكم قبل كده جدول في العمر الزمني المتوقع منه من حصيله الكلمات. فلما نلاقي ان في فتره ان نلاقي ان الطفل عمره مثلا 4 سنوات لكن انتاج اللغه عنده عمر سنتين او سنه، يبقى نقول ان عنده مشكله في اللغه، يبقى دوت في قله الكلمات. او في استخدام القواعد، استخدام قواعد اللغه. يعني احنا بنقول ان اللغه علشان تسير بصفه مستمره وبصفه صحيحه لازم ان يكون في ادوات ربط، في استخدام ضمائر، الاشياء هذه كلها. نلاقي ان القواعد عند الطفل اللي عنده مشاكل في اللغه دي القواعد دي متلخبطه. يعني بدل ما يقول انا اريد اشرب يقول هو يريد يشرب. بنلاقي مثلا ان هو بنهايه الكلمات بدل مثلا ايه هاتي يقول لك هاتوا. فنلاقي في نهايه الكلمات بتبقى فيها بعض المشاكل. ده يبقى القواعد، يبقى تاني حاجه قله المفردات، تاني حاجه اللي هي بيكون القواعد. تالت حاجه بيكون عنده التخاطب، مشكله في التخاطب. ما المقصود بالتخاطب؟ ودي مهمه جدا البعض يريد يعرفها. التخاطب هو عباره عن استخدام الجمل والربط بينها في تبادل الحوار. ان انا عشان استرد او استرسل في الحوار معك ان انا لازم بستخدم جمل وبستخدم فيها ادوات ربط، واني بعبر عن الافكار بهذه الجمل. بنلاقي في مشكله في هذه الجمله وربطها، وان الجمل بنلاقيها غير متناسقه معاه، فيبقى دوت التخاطب. يبقى هنا عرفنا ان احنا في علشان اعرف ان ابني عنده لغه او اضطرابات في اللغه، قلنا في 3 اشياء: قله المفردات، عدم استخدام القواعد باللغه بطريقه صحيحه، ثالث حاجه بيكون في مشاكل في التخاطب. طيب، علشان اقول كمان ااكد بقى اللي هم المختصين ياكدوا على موضوع اضطرابات اللغه، غير ان احنا قلنا اضطراب اللغه والتعريفات والاشياء الظاهره لهم للطفل، في كمان لابد ان احنا نعرف ان في حاجه اسمها العمر الزمني والعمر اللغوي للطفل. وده اتكلمنا عنه في النمو الارتقائي للغه، وقلنا ان العمليه هنا مش عمليه حصيله مفردات فقط، ولكن هو بيقلد الريتم وبيمشي رتم الكلام، فنلاقي برضه في مشكله. كمان شيء مهم جدا ان انا لازم الاحظ ان ما يكونش في اي مشكله في الاعضاء او عنده اعاقات بتسبب على اللغه عشان احدد اضطراب اللغه فقط. زي ما قلنا الشرط الاساسي عندنا قبل ذلك علشان اقول ان ده عنده اضطرابات لغه، احنا قلنا اول شيء لازم نكشف على اعضاء السمع عنده، لازم يكون الدماغ عنده شغاله بطريقه صحيحه، يعني ما يكونش عنده اعاقه ذهنيه، لازم ما يكونش عنده شلل دماغي، كل هذا بيأثر على اللغه. فلازم ان احنا علشان يبقى عندنا اضطراب لغة لازم ما يكونش يأثر عليه الإعاقات التانية. دي كلها كانت اللغة. عرفنا اضطرابات التواصل، عرفنا ايه هي المظلة، عرفنا التفرعات، عرفنا اضطرابات اللغة، عرفنا امتى ان انا اقول ان ابني عنده مشاكل في اللغة. اتمنى ان تكون الحلقة دي فعلا تكون جابت نتائجها، وان هي تكون وضعت المصطلحات في وضعها الصحيح، وتكونوا استفدتم. وزي ما قلنا ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وشير للقناة، ودمتم على خير. والسلام عليكم.